السلام عليكم البنات. هاد البركة اللي كتشوفوا قدام عينكم دابا جمعتها في الخدمة ديالي في ماي واي. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا ما كاينش الارباح في ماي واي، راه غير هضره وراه غير، ها نتوما كتشوفوا قدام عينيكم. يعني ما كنقسم بالله هي شي درهم ولا شي ريال ديال شي حاجة اخرى ما كانش انا من غير هذا الشيء كامل. ما شاء الله، اللهم زيد وبارك وزيد في ذلك. هادشي كامل جمعته في ماي واي. يعني كنصحكم البنات اللي مازال ما مسجلينش وداخلين الجروبات كيتسناو يمتى يفهموا كلشي باش يتسجلوا، راه غير كتضيعوا عليكم الوقت. خدموا وفي نفس الوقت كتستافدوا وكتعلموا. هادشي اللي درنا حنا، يعني تسجلنا وما فهمنا حتى شي حاجة وما كناش عارفين شحال من حاجة كاينه. انا قسما بالله نهار تسجلت ما كنتش عارفه حتى المكافاة كاينه، يعني كنعرف انها كتنقص 25% وكتستافد من ال cadeau فقط. ما كنتش عارفه ان المكافاة كاينه، ما كنتش عارفه ان الالقاب حتى هما كاينين. درنا النية وخدمنا، اللهم لك الحمد، ربي ما خيبناش. يعني نصيحة اللي غنعطيكم البنات، يعني ما بقاوش تضيعوا في الوقت، تسجلوا في اقرب وقت وخدموا. راه ماي واي يعني فيها ارباح، يعني حيت كاين اللي دابا جرب شركات اخرين وفشل وكيلقى راسو كيبقى يعني في الاخر تيلقى راسو ما رابح حتى شي حاجة. ماي واي العكس، عكس كبير ديال شركات اخرين. يعني راه انتم كتشوفوا الدليل قدام عينيكم، راه الارباح كاينه. فاش تقول لك كاينه 25%، كاينه مكافاة راه كاينه. يعني شي حاجة فاش كتقال راه كاينه، يعني ماشي غير داويين. انتم كتشوفوا، عمرني صراحة حلمت يكون عندي شي مبلغ هكا وانا غير مريحه في الدار، ما كان يعني ما خدامه ومقابله وليداتي وتدي وليداتي للمدرسة ونجيبهم، وتفيقي وقت ما بغيتي وتنعسي في وقت ما بغيتي، وفي نفس الوقت عندك خلصه شهرية. راه شي حاجة زوينة، يعني مديره ديال راسك، تخدمي الوقت اللي ساليتي والوقت اللي بغيتي. يعني كنصحكم البنات اللي تسجلت تزيد يعني تخدم وتسجل معاها ناس وتصعد في المستويات، انها تكبر ال commission ديالها. واللي مازال ما تسجلش ما تضيعش عليها الوقت، تسجل في اسرع وقت وتخدم على ال réseau ديالها. وشكرا ماي واي وبالتوفيق لكم البنات.